السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حيا الله هذه الوجوه الطيبة المباركة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يهديكم ويجعلكم سببا في هداية غيركم، وأن يرزقكم العلم النافع إن شاء الله. نتوجه بالشكر إلى كل القائمين على تنظيم هذا الحفل المبارك. وإن كان من كلمة فنقول مستعينا بالله. النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عن فضل العلم، وهذا الحديث يرويه لنا أبو الدرداء رضي الله عنه عندما جاءه رجل من المدينة، جاء إلى أبي الدرداء فقط لعلمه أنه يحدث بحديث عن رسول الله. قطع. أبو الدرداء كان في دمشق، فذهب إليه من المدينة إلى دمشق. لماذا؟ هل لتجارة؟ هل لغرض دنيوي؟ لا. سأله أبو الدرداء: أجئت لتجارة؟ قال لا. قال: فما جاء بك؟ قال: جئت لعلمي بأنك تحدث بحديث عن رسول الله، حديث واحد أتى به من المدينة إلى دمشق. فقال أبو الدرداء رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن طالب العلم يستغفر له من في السماء ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء، حتى الحيتان في الماء، وإن فضل العالم على العابد، فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا العلم لا بد أن يبنى على الوسطية، فمن سمات هذه الأمة المحمدية، بل هي سمتها الوسطية ومزيتها التي ميزها الله سبحانه وتعالى بها على سائر الأمم. وبفضلها، أي بفضل هذه الوسطية، تبوأت الأمة الإسلامية منصب أداء الشهادة على غيرها، وأن يشهد لها الرسول الكريم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، كما قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فوسطية أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إحدى الخصائص المميزة لها، وهي حالة محمودة تدفعها نحو الالتزام بهدي الإسلام دون انحراف عنه أو تغيير فيه، شريعة وعقيدة ونظاما خلقيا واجتماعيا. فالأمة عدل ووسط بين متناقضين، بين الإفراط والتشدد وبين التفريط والتساهل. هذا هو حال الأمة الإسلامية كما وصفها عمر بن عبد العزيز رحمه الله. قال: وقد قصر دونهم
قوم أي دون أمة محمد صلى الله عليه وسلم فجفوا أي فقصروا وتساهلوا، وطمح عنهم أقوام فغلوا أي فتشددوا وتعنتوا، وإنهم أي أتباع هذه الأمة وإنهم بين ذلك لعلى هدى مستقيم. وقال الحسن البصري رحمه الله: سنتكم والله الذي لا إله إلا هو بينهما بين الغالي بين المتشدد بين المتعنت وبين الجافي بين المقصر والمتساهل، فاصبروا عليها. ونقل عن بعض أئمة السلف رحمهم الله قولهم: ما أمر الله بأمر إلا وللشيطان فيه نزعتان، إما إلى تفريط وإما إلى مجاوزة وهي الإفراط، ولا يبالي الشيطان بأيهما ظفر بزيادة أو نقصان. وقال ابن كثير رحمه الله تعالى: لما جعل الله هذه الأمة وسطا خصها بأكمل الشرائع وأقوم المناهج وأوضح المذاهب، كما قال تعالى: هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. ولهذه الوسطية التي تميزت وتفردت وتشرفت بها الأمة الإسلامية معالم كثيرة. يعني نذكر من هذه المعالم أنها تجمع بين مطالب الروح والجسد. من أهم مميزات مفهوم الوسطية في الإسلام الجمع بين مطالب الروح والجسد. فكما تعلمون أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان مركبا من روح وجسد، وأودع في كل منهما مقتضياته، وراعى في دينه حاجات الروح ومطالب الجسد، فجمع بين مقتضياتهما ووازن بين متطلباتهما وسد حاجاتهما من غير إفراط ولا تفريط، فأعطى للروح حقها وأعطى للبدن حقه. ووجه الإسلام أتباعه نحو الاعتناء بهما بالروح والجسد، بحيث لا يطغى جانب على جانب آخر، أو لا يغفل جانب بسبب الاهتمام الزائد بجانب آخر. قال تعالى في صفة المفلحين: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. فالإسلام لا يهمل الغرائز ولا يتجاهلها أبدا، وجعل نهجه في هذا السياق نهجا قويما. وقد ربى النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه على هذا النهج القويم وهذا التوازن الدقيق والمنهج السليم الدائر بين المنع من إهمال إشباع الغرائز أو التسجب والإغداق في
عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ فقلت: بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: فلا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك أي زوارك عليك حقا، وإن بحسبك أن تصوم كل شهر 3 أيام، فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها، فإذا ذلك صيام الدهر كله. وجاء 3 رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادته صلى الله عليه وسلم، فلما أخبروا كأنهم تقالوها، فقالوا: وأين نحن من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فقال أحدهم: أما أنا فأصوم الدهر أبدا ولا أفطر. وقال الثاني: وأما أنا فأقوم الليل ولا أرقد. وقال الثالث: وأما أنا فأعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. فجاءهم النبي صلى الله عليه وسلم ليعلمهم ويوجههم ويبعدهم عن هذه الطريق المعوجة المنحرفة، طريق التنطع والغلو في الدين. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم موجها ومعلما: أنتم الذين قلتم كذا وكذا، أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، ولكني أصوم وأفطر وأقوم وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينكر على كل من يجده من أصحابه منحرفا عن هذا المنهج القويم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ذات مرة بالمسجد إذ رأى رجلا ثائر الرأس واللحية، فأشار إليه النبي صلى الله عليه وسلم أن اخرج، كأنه يريد منه أن يصلح شعر رأسه ولحيته. ففعل الرجل ثم رجع، فقال النبي صلى الله عليه وسلم معقبا: أليس هذا خير من أن يأتي أحدكم ثائر الرأس كأنه شيطان؟ وفي حديث آخر: بينما كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إذا هو برجل قائم في الشمس، فسأل عنه، فقالوا: نذر أن يقوم في الشمس ولا يستظل ولا يتكلم ويصوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مروه فليقعد وليستظل وليتكلم وليتم صومه. وقال صلى الله عليه وسلم: خذوا من الأعمال ما تطيقون. فالسر أيها الإخوة الكرام أن التغاضي عن مطالب الجسد وترويضه وإيقاعه في المشاق بلا مصلحة دينية وبلا غرض مشروع يعد من العبث والإساءة. فليس للشارع أي مصلحة في إهمال الجسد وتعذيبه وإيذائه، بل المصلحة كل المصلحة في حفظه ورعايته وعنايته حتى يتمكن المكلف من أداء واجباته على النحو المطلوب منه، ومن عبادة الله سبحانه وتعالى على النحو الذي يرضيه. فلا يكتمل إسلام المسلم إلا بترك التعنت والتشدد على النفس،
وإلا بترك التنطع والغلو في الدين. هذا من ناحية. ومن ناحية أخرى باجتناب الانفلات في المعاصي واتباع الشهوات والتفريط في أحكام الله وشرائعه والتقصير في فرائضه ولوازمه. وهذه هي الوسطية. هذه هي الوسطية التي تتلخص في الصراط المستقيم الذي ينشده المسلم ويطلبه في كل ركعة من صلاته: اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. وهذا هو ما أمرنا به النبي صلى الله عليه وسلم حين قال: قل آمنت بالله ثم استقم. أقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.